مصطفى شوبير خارج القايمه بتاعت ماتش اورلاندو اللي جاي. الماتش هيبقى يوم السبت الساعه 3 العصر. مصطفى شوبير خارج القايمه. مش عارف ليه، انا مش عارف ليه كل ما مصطفى شوبير يعمل ماتش حلو ينزل ويتالق، الماتش اللي بعده على طول يلعب الشناوي. بصوا يا جدعان، انا بالنسبه لي ما عنديش مشكله والله، ولكن الشناوي يبقى في مستواه، بس ما ندمرش ولد زي مصطفى شوبير. ما ندمرش. هم قالوا ان هو عنده شد من الدرجه الثانيه. انا مش مقتنع بقصه شد من الدرجه الثانيه، هما بيتبرروا وهو في الشناوي. بس ايه موضوع القط والفار ده؟ يعني انا مش فاهم والله العظيم. يعني الشناوي يقف، شوبير خارج القايمه، شوبير يقف، الشناوي خارج القايمه. فشوفوا لنا حل يا جدعان، شوفوا لنا حل، عشان الواحد مش فاهم ايه اللي بيتم دلوقتي او ايه اللي بيحصل. ولكن انا اتمنى ان الشناوي يأدي بكره كويس. يعني انا بالنسبه لي اتمنى ان الشناوي يأدي قصدي يوم السبت كويس، لان يوم السبت الماتش صعب. ولو كسبنا الماتش ده يبقى احنا بنحسم التأهل بنسبه كبيره. يعني انت فاهمني، هيبقى 6 نقط من ماتشين. انت فاهم القصه؟ فخلاص انت هتبقى مثلا محتاج بتاع 4 نقط او 5 نقط عشان تصعد، فالموضوع هيبقى سهل بالنسبه لك. كل ما هتكسب كل ما الموضوع يبقى سهل، وخصوصا الماتش ده بره. انت فاهمني؟ فان شاء الله نكسب يا جدعان. ولكن انا مش فاهم الشناوي وشوبير القصه ماشيه بينهم ازاي. اصل استحاله تقول لي هلاعب ده ماتش وده ماتش. مش راكبه معايا خالص. فانا نفسي اعرف ليه كل ما ده يلعب ده يقعد يبقى بره، يبقى خارج القايمه. وده لما وحشني يا عم اشوف ده دكه لده. يا عم انا وحشني اشوف الكلام ده. فشوف لنا حل يا جدعان.